كمسلمين إحنا بنتعلم عن سيدنا محمد وعن صفاته أقواله وأفعاله، بس بواقع الحال هو بضل بعيد عن فهمنا، لأن عادة بنتناوله بطريقة كتير سطحية. غالباً ما بنتعرف على البعد الأعمق من كونه رسول الله، وشو معنى إنه يكون هذا الإنسان رسول الله؟ شو معنى إنه يكون قناة للإرادة الإلهية؟ سيدنا محمد من الوصف الموجود عنه ومن سيرته بتضح لنا إنه كان إنسان مستنير، والمقصود بالإنسان المستنير هو اللي وصل لمرحلة من الوحدة مع الذات الإلهية، بحيث إنه بتجربته هو والله صاروا إشي واحد ومش منفصلين عن بعض، زي قطرة المطر لما بتوقع بالمحيط وبتتحد معه. وبعد هيك بتصير كل أقوال وأفعال هذا الإنسان تعبير مباشر للذات الإلهية. فبهاي الطريقة سيدنا محمد مثله مثل سيدنا عيسى وبوذا وكريشنا وغيرهم من الأنبياء والمستنيرين اللي كلهم قدروا إنهم يكونوا تعبير للإرادة الإلهية على الأرض. فالحالة هي نفسها، بس طريقة التعبير بتختلف فيما بينهم. سيدنا عيسى عبر عن حالة الوحدة والاستنارة بأنه قال إنه هو ابن الله. بوذا عبر عن حالة الاستنارة بأنه هو تلاشى وأصبح لا شيء، متوحد مع الفناء الأكبر اللي هو الله بالمفهوم البوذي. سيدنا محمد عبر عنها بمفهوم إنه هو رسول الله. وحالة الاستنارة هي نفس الجنة اللي بتحكي عنها الأديان، هو الفوز الكبير المذكور في القرآن. الجنة مش حديقة سحرية بالسماء بتتحقق فيها كل أمنياتنا، هي بالأحرى وصف رمزي لحالة الاستنارة الداخلية اللي ممكن إننا نوصلها بحياتنا. بمعنى آخر إنه منلاقي الجنة بداخل أنفسنا. فحالة الاستنارة هي الهدف الأعلى في الحياة، وفيها منوصل ذروة المحبة والسعادة والقوة الداخلية عند الإنسان. وهذه هي الحالة اللي وصلها الرسول. الرسول كان قلبه واسع ومحبته كبيرة، وصعب إنك تلاقي شخص بالقوة الداخلية اللي كانت عند الرسول. كيف قدر إنه يواجه أذى وعذاب قومه ويغير مجتمع بأكمله؟ هذه القوة الداخلية الهائلة استمدها من داخل نفسه. ولما إنسان يكون مستنير رح بشكل طبيعي ينجذبوا إله الناس اللي بتبحث عن الله في حياتها، فبتجمعوا حواليه وبيعتبروه المعلم تبعهم، لأنه بيشوفوا فيه النور وبيشوفوا من خلاله طريقهم لله. والرسول نقدر نقول إنه كان صوفي. الصوفية هي الإسلام الروحاني، والصوفي هو اللي بيطلع لداخل نفسه وبيستكشف أعماق روحه. وهذا اللي كان يسويه الرسول لما كان يعتكف ويتعبد في غار حراء. كان يتصوف ويتأمل ويحاول إنه يتقرب من الذات الإلهية. فعملية التصوف اللي حصلت بداخله نتج عنها بالآخر حالة الاستنارة، واللي هي لما نزل عليه الوحي بليلة القدر. ولما وصل الرسول حالة الاستنارة صار كل كيانه هو تعبير مباشر للذات الإلهية. فالأقوال والأفعال اللي كان يسويها سيدنا محمد هي مستوحية من الله، وعشان هيك منسميه رسول الله، مش لأنه مندوب الله على الأرض، بس لأنه كان متوحد مع الذات الإلهية لدرجة إنه صار الله يتكلم من خلاله. وبهذا السياق القرآن نقدر نعتبره كلام الله، لأنه مع إنه سيدنا محمد هو اللي نطقه، الكلام ما أجا من عقله، الكلام أجا من أعماق روحه اللي كانت متوحدة مع الله.